Salut tout le monde ومرحبا بكم في هذه لا فيديو هذه اللي غادي نحاولوا نشرحوا فيها لو troisième chapitre بالنسبه للناس ديال سيونس ايكونوميك اللي هو لي زاغريغا دو لا كونتابيليتي ناسيونال. في هذه لا بروميير بارتي غادي نتكلموا على لو بي اي بي البرودوي انتيريور بروت والعلاقه ديالو بلا كرواسونس ايكونوميك. دونك قبل ما نبداو نتكلموا على البي اي بي اللي هو البروميير اغريغا ونتكلموا على لو ريست ديال لي زاغريغا خاصنا نفهموا شنو هي الكلمه ديال اغريغا. دونك اغريغا هي واحد لا غروندور هي واحد لا فالور ان شيفر كي كاركتيرستيك لاكتيفيتي ايكونوميك ناسيونال اللي كيوصف لينا كيفاش دايره لاكتيفيتي ايكونوميك ناسيونال كيفاش داير النشاط الاقتصادي في واحد البلاد. وبيان سور قبل ما نبداو نتكلموا على هاد لي زاغريغا خاصنا نكونوا عارفين ان لاكتيفيتي ايكونوميك ناسيونال كتشكل من بزاف ديال الانشطه. عندنا لا برودكسيون، عندنا لا كونسوماسيون، عندنا لا ريبارتيسيون اكسيتيرا. عندنا بزاف ديال الحوايج، الانتاج، عندنا الاستهلاك، عندنا تفريق ديال الموارد، عندنا بزاف ديال الحوايج. ولكن هادشي هذا كامل فاش كنحاولوا نشوفوا العلاقات اللي كاينه ما بين لي زاجون ايكونوميك كما كنا شفنا في الدرس ديال لو سيركوي ايكونوميك. ليكونومي كنلاحظوا انها ان سيركل فيسيو، انها واحد الحلقه مفرغه. ناخذوا على سبيل المثال جوج ديال لي مارشي، المارشي دي بيان اي سيرفيس والمارشي دي فاكتور دو برودكسيون. المارشي اللي كيتحط فيه لو طرافاي وكيتحط فيه لي مويان دو برودكسيون، لي ماشين اكسيتيرا، تيتسمى لو مارشي ديال لي فاكتور دو برودكسيون. عندي لونتربريز كتحط الفلوس ديالها في المارشي دي فاكتور، كتخلص لي سالير، كتخلص لي لويي الا كاريه شي لوكال باش دير فيه لاكتيفيتي ديالها، الا مسلفه ان كابيتال باش تقدر دير لا برودكسيون باش يكونوا عندها الفلوس باش تقدر تانفيستي اكسيتيرا. دونك غتخلص عليه دي زانتيري. و لونتربريز كتعطي لي بروفي الارباح للناس المساهمين اللي تيعطيوها الكابيتال. دونك هادو كاملين سي دي ريمونيراسيون اللي تيتحطوا في المارشي ديال لي فاكتور. هذاك المارشي ديال لي فاكتور شكون اللي تياخذ ديك الفلوس منه؟ سي لي ميناج. فوالا لي ميناج تياخذوا ليا الفلوس من المارشي دي فاكتور. لي ميناج شنو لا فونكسيون برينسيبال ديالهم؟ الاستهلاك. دونك الفلوس اللي تياخذوها دو لا بار دي زونتربريز عاوتاني تيحطوها في لو مارشي دي بيان اي سيرفيس. وشكون اللي تياخذ الفلوس من المارشي دي بيان سيرفيس؟ سي لي زونتربريز. وتلاحظ ان لاكتيفيتي ايكونوميك ديالي كتشكل ليا واحد لو سيركل فيسيو، واحد الحلقه مفرغه. يعني كاع لي زاكتيفيتي اللي تيطراو في ان بيي سي سولمون دي ريبارتيسيون ديال واحد لا كرياسيون د ريشيس. لونتربريز تدير كرياسيون د ريشيس و كتفرق هادوك لي ريسورس اللي عندها ولا ميناج il consomme et ainsi de suite et ça arrive في l'économie كامله. هادشي هذا كيعاوننا نفهموا انه pour étudier l'économie on doit simplifier. دونك باش نسامبليفيو خاصنا نفهموا بزاف ديال لي غروندور، نفهموا بعدا شنو هي هذيك لا ريشيس اللي تكلمنا عليها اللي تتكريها لونتربريز. هذيك لا ريشيس تنسميوها لا فالور اجوتي، القيمه المضافه، لا فالور اجوتي. دونك l'entreprise pour assurer la production ديالها ضروري تدير واحد لا كونسوماسيون انترميديير. تكلمنا عليها وفهمنا شنو هي لا كونسوماسيون انترميديير. لا كونسوماسيون انترميديير هي واحد الاستهلاك اللي تديرو لونتربريز pour pouvoir produire باش تقدر تنتج. دونك منين كتاخذ هذاك الاستهلاك؟ من لو مارشي دي بيان اي سيرفيس. هي كتشري من هذاك لو مارشي pour assurer une production. دونك supposons عندنا واحد لونتربريز وشرات المواد الاوليه ديالها ب 200 اونيتي مونيتير، ب 200. دونك غادي دير واحد لوبيراسيون ديال لا برودكسيون، هي غدير لوبيراسيون ديال لا برودكسيون وغادي تنتج لينا واحد لو برودوي فيني، واحد المنتوج. هذاك المنتوج شنو غيدار؟ غادي يتحط سور لو مارشي دو بيان اي سيرفيس، ولكن البري دو فونت ديالو غادي يكون طالع على لا فالور ديال لاشا د ماتير. دونك هي باعت لو برودوي فيني ب 600. دونك شنو استهلكات؟ هي استهلكات 200 pour produire le produit fini وفاش بعتو ب 600. دونك عندنا واحد لا فالور اجوتي، واحد القيمه المضافه، لا ريشيس كريي. هذيك الثروه اللي خلقاتها لونتربريز المبلغ ديالها هو 400.
علاش؟ حيت بعنا ب 600 وحنا استهلكنا 200. دونك اون ا كريي واحد الفلوس ما كانتش من قبل، واحد لا ريشيس ما كانتش، اللي سميتها لا فالور اجوتي، القيمه المضافه، اللي لا فالور ديالها في هذا ليكزامبل 400. دونك هذه هي لا فالور اجوتي. ومهم نفهم لا فالور اجوتي قبل ما نبدا نتكلم على لي زاغريغا، حيت غادي نحتاج هاد لا نوسيون. كيفاش كتحسب لا فالور اجوتي؟ هي لا برودكسيون، لا فالور ديال لا برودكسيون في هاد ليكزامبل 600 تنقص منها لي زاشا انترميديير، ولي زاشا انترميديير في هاد الكا لا فالور ديالهم 200 تيعطيني لا فالور اجوتي. فاش تنقول فالور اجوتي سي نورمالمون لا فالور اجوتي بروت هي اللي تنخدموا بها، سواء فالور اجوتي ولا فالور اجوتي بروت سي لا ميم شوز، في ا ولا في ا بي سي لا ميم شوز، نفس الحاجه. بعض المرات يقدر نسمع لا نوسيون ديال لا فالور اجوتي نيت، ما هي الا لا فالور اجوتي بروت تنحيد منها لي زامورتيسمون. دونك هادي باش نحددوا لا نوسيون ديال لا فالور اجوتي. حنا في الخدمه ديالنا غادي نخدموا بلا فالور اجوتي بروت. عندنا اون اوتر نوسيون خاصنا نفهموها قبل ما نتكلموا على البي اي بي، هي ليكسيدون بروت ديكسبلواتاسيون. شنو هو ليكسيدون بروت ديكسبلواتاسيون؟ هو واحد لا فالور كتبين لينا القدره ديال لونتربريز ديال انها تكريي الفلوس، تجينيري الفلوس. دونك لو كالكول ديال ليكسيدون بروت ديكسبلواتاسيون كيتبازا على لا فالور اجوتي، حيت حنا قلنا لا فالور اجوتي هي لا ريشيس كريي بار لونتربريز. ولكن ما عندناش غير لا فالور اجوتي، حيتاش لونتربريز فاش كتشد لا فالور اجوتي حيدنا لي كونسوماسيون. حنايا الا بقيتو عاقلين حيدنا لي كونسوماسيون انترميديير، ولكن لونتربريز elle ne consomme pas seulement هادشي، عندها واحد الحوايج خاصها تخلصهم دو بلوس. عندها لي زامبو اي تاكس خاصها تخلصهم، عندها لي سالير، وعندها واحد لي شارج اكستيريور اللي هو اللويي، لي زاسيورونس، لي فورنيتور، الماء، الضوء اكسيتيرا، خاصها تخلص ديكشي. دونك هذيك الشيء تيخرج من لا تريزوري ديال لونتربريز، كتخلصوا فلوس. دونك لا فالور اجوتي هي لا ريشيس كريي، ولكن مور ما تندير واحد لا ريبارتيسيون، مور ما تنفرقوا هذوك الفلوس، وإلا دخلونا دي سوبفونسيون شي اعانات من الدوله تنزيدهم، هذا هو ليكسيدون بروت. هي لا كاباسيتي ديال لونتربريز، القدره ديالها انها تكريي لارجون ليكيد في التريزوري. مزيان. وهذا ليكسيدون بروت مهم وغادي نشوفوا من بعد علاش. دونك دابا نقدروا نبداو نتكلموا على البرودوي انتيريور بروت، البي اي بي. البي اي بي بكل بساطه تيحسب ليا القيمه ديال لي بيان اي سيرفيس اللي نتجهم واحد الاقتصاد ديال واحد البلاد، اللي نتجاتهم واحد البلاد. لا فالور جلوبال دي بيان اي سيرفيس برودوي في واحد البلاد. دون اوت مانيير لا فالور جلوبال ديال لا برودكسيون ديال واحد البلاد. مزيان. ديال واحد البلاد تنهضروا على ان تيريتوار، ومن بعد غادي فاش غادي نتكلموا على لا نوسيون ديال ريفوني ناسيونال غادي نحددوا لا تيريتورياليتي، يعني فاش نتكلموا على البلاد شنو هي. كاين دابا باش نبسطوا البي اي بي هو داكشي اللي تنتج وسط ان بيي، وسط واحد البلاد، لا فالور جلوبال ديال لي بيان اي سيرفيس اللي تنتجوا تما. مزيان. كيفاش غنحسبوها؟ غادا ناخذوا ان اكزامبل. عندي في واحد البلاد تو سامبلومون عندي 3 اكتيفيتي ايكونوميك، وكل وحده عندها برودكسيون ديالها. دونك عندي لاغريكولتور، عندي الفلاح، نتج لينا الزرع اون فالور ديال 50. دونك الفلاح بدا من الزيرو، ما خسر والو. الفلاح سوبوزون كو الفلاح ما خسر والو، جا ونتج لينا الزرع، كانت عنده الزريعه، عنده كل شيء، il n'a rien consommé، ما استهلك والو. لاح داكشي في الزرع وقابلو وخدم ونتج لينا واحد الزرع اللي القيمه ديالو 50. مزيان. عندنا المطحنه لو مولا، نتج لينا لا فارين، نتج لينا طحين اون فالور ديال 80. شنو دار؟ شرا لو بلي من عند الفلاح بهذيك ال50 وزاد واحد لي زوبيراسيون، نتج لينا لا فارين، نتج لينا طحين ب 80. وعندنا لاكتيفيتي الثالثه، لا تروزيام اكتيفيتي سي اون باتيسري اللي شرات هذيك لا فارين من عند المولان وزادت دي زوبيراسيون دو برودكسيون وصنعت ليا الخبز، والخبز تباع بون فالور ديال 120. مزيان. دونك حنا قلنا البي اي بي هو لا فالور جلوبال ديال لا برودكسيون ديال واحد البلاد. دونك هاد البلاد راه تنتجات ليا فيها ال50 وال80 وال120.
واش غنقولوا البي اي بي هو سيغما ديال لي بيان سيرفيس برودوي، يعني المجموع ديال لي بيان سيرفيس برودوي اللي هو 50 و 80 و 120 اللي غتعطيني 150. واش غنقولوا هكا؟ بيان سور نو. علاش؟ حيتاش حنا فاش تنتكلموا على هاد 80 لو بري دو فونت ديال لا فارين، راه 80 سا انكوربور، راه داخله فيها ال 50، داخله فيها ال 50 وال 120 اللي باع بها الباتيسري لو بان راه داخله فيها ال 80 وداخله فيها ال 50. دونك الا درنا لو كالكول دو سيت مانيير وجمعنا لي برودكسيون كاملين وجمعنا لي فونت، شنو غيطرى لينا؟ غيطرى لينا مشكل ديال اننا شي حوايج تنحسبوهم دو فوا او لا 3 فوا. يعني الا حسبنا ال 120 غتنحسبوا فيها لا فارين ولو بلي، ولا حسبنا ال 80 تنحسبوا فيها لو بلي، فغادي نعاود تنغيبيتي واحد لي فالور. دونك الحل هنايا شنو هو انني نحسب سولمون لا برودكسيون اللي تزادت. يعني لاغريكولتور الفلاح زاد لي 50، نتج 50، ما كان والو نتج 50. لو مولان المطحنه كانت ال 50 ونتجات لي لا ديفيرونس ما بين ال 50 و 80. دونك لاغريكولتور نتج ليا 50 زاد 50 حيتاش ما كان والو اوبارافون. المولان المطحنه نتجات ليا لا ديفيرونس ما بين 80 و 50 اللي هي 30 زاد 30. ولا باتيسري نتجات لي لا ديفيرونس ما بين هاد 80 و 120 اللي هي 40. دون اوتر مانيير لا برودكسيون في هاد البلاد ماشي هي 50 زائد 80 زائد 120، لا هي فقط 50 زائد 30 زائد 40. و ça correspond quoi? Ça correspond la valeur ajoutée. Ça correspond la valeur ajoutée. PIB ديالي في هذا الكا هو 120 qui correspond à la valeur ajoutée. La valeur ajoutée ديال l'agriculteur بدا من الزيرو نتج 50 donc il a rajouté 50. المولان بدا من ال 50 نتج 80 donc il a rajouté 30. الباتيسري بدات من 80 ونتجات ل 120 donc elle a ajouté 40. donc le PIB هو سيغما ديال لي فالور اجوتي. هادشي دو مانيير تري سامبل غير باش نفهموا علاش كنخدموا لا فالور اجوتي في الكالكول ديال لو برودوي انتيريور بروت. دونك البي اي بي هو سيغما ديال لي فالور اجوتي، ولكن في نفس الوقت حنا عارفين ان حنا لي كونسوماتور فاش كنشريو شي حاجه اون باي با سولمون لو برودوي، راه تنخلصوا البرودوي وتنزيدوا واحد شويه ديال الضريبه، واحد لا تيفيا. هذيك لا تيفيا كون ما داتهاش الدوله كان غيديها البرودكتور، كون ما داتهاش الدوله كان غيديها البرودكتور. يعني هي في الحقيقه جزء من لا برودكسيون ديالو داتها الدوله. فوالا سي بوركوا تنزيدوا لا تيفيا او لا سيغتان زامبو. الا درنا الاستيراد لي زامبو ديال لامبورطاسيون ومع لا تيفيا اولا دون اوتر مانيير اولا باش نعممو غادي نقولوا كاع لي زامبو اللي عندهم علاقه بلا برودكسيون، كاع لي زامبو اللي عندهم علاقه بلا برودكسيون يكونوا لا تيفيا اولا يكونوا لي زامبو في الحاله ديال لامبورطاسيون كنزيدوهم على لا فالور اجوتي، حيت شكون ما داتهمش الدوله كان غيديهم البرودكتور. دونك سي اون بحال نقولوا واحد البريليفمون حيداتو الدوله من لا برودكسيون، ولكن هو راه يفي بارتي د لا برودكسيون. دونك حنا هنا تنردوا حاجه واحده اخرى، تنقصوا لي سوبفونسيون، حيتاش لي سوبفونسيون هما اعانات من عند الدوله. يقدر البرودكتور يدي مثلا ان برودوي هذا لو بان باعو ب 120 ولكن الدوله راه مساهمه، هو راه تيبيعو بواحد لا فالور قل الدوله مساهمه، دونك يفي با بارتي د لا برودكسيون. هذيك غير اعانه الدوله كملاتها، تنقصوا ديك الاعانات. دونك باش نجينيراليزيو ونفهموا هاد لا فورمول البي اي بي، لا فورمول جينيرال ديالو هي سيغما دي فالور اجوتي اللي كاينين في البلاد ديال لي سيكتور كاملين، ديال السيكتور بريمير سكوندير و تيرسيير كاملين، سيغما دي فالور اجوتي تنزيدو عليه لي زامبو و لي تاكس ليي لا برودكسيون بحال لا تي في بحال لي زامبو ديال لامبورطاسيون وتنقصوا لي سوبفونسيون. هذا هو البرودوي انتيريور بروت. ولكن هذه فقط اون اوبتيك، هذه فقط واحد لا فيزيون اللي تنفهموا بها البي اي بي. عندنا ثلاثه ديال لي زوبتيك تنقدروا نحسبوا البي اي بي سوا ابارتير من لا برودكسيون كما درنا دابا جمعنا لي فالور اجوتي اللي هما لي برودكسيون، اولا تنقدروا نحسبوه من لا ديبونس من المصروف. علاش؟ حيتاش داكشي اللي تيتنتج شنو كيدار به؟ كيتشرى. دونك كيتشرى il correspond لا ديبونس المصروف ديال واحد الناس. دونك الا جمعنا المصروف راه يكون تيساوي الانتاج، اولا نقدروا نحسبوه بالغوفوني، حيت هادوك الناس اللي غادي يشريو منين غيشريو؟
من الفلوس اللي دخلات ليهم، والفلوس اللي دخلات ليهم دونك سي لا سورس ديال لا ديبونس. دونك نقدر نحسبو سوا بلا برودكسيون وهذا هو الاساس، اولا نحسبوه بلا ديبونس بالمصروف، حيتاش داكشي اللي تصرف سا كوريسبون لداكشي اللي تنتج، اولا نقدر نحسبوه بالغوفوني حيتاش داكشي اللي تصرف il كوريسبون للغوفوني. عندي ثلاثه ديال لي زوبتيك. الاولى شفناها اللي هي البي اي بي، سيغما ديال لي فالور اجوتي بلس تي في ا دروا ديال لامبورطاسيون موان لي سوبفونسيون، هادي شفناها. لوبتيك ديال لا ديبونس ديال المصروف، شنو تيتصرف في واحد البلاد؟ اللي تيتصرف هي لا كونسوماسيون فينال. لا كونسوماسيون فينال هو الاستهلاك ديال لي زاجون ايكونوميك اللي ما تينتجوش ليا لي بيان مارشون ديال لي ميناج مثلا، ديال لي زادمينستراسيون اكسيتيرا. دونك هذيك تتسمى لا كونسوماسيون فينال، يعني داكشي اللي نتجنا ها هو استهلكناه. حاجه واحده اخرى، بعض المرات تنتجو دي بيان اللي تيكونوا ما تنسميوهمش اون كونسوماسيون فينال، حيتاش ماشي شي حاجه اللي تنستهلكوها في نهارها وتتمشي. مثلا اون سوسيتي صنعات ليا ان كاميون، فاش اون اوتر سوسيتي غادي تشري هذاك لو كاميون ما بقيناش تنسميوه كونسوماسيون فينال. شنو ولا داخل في الانفستيسمون، قلنا هذيك هو اللي تنسميوه لا فورماسيون بروت ديال الكابيتال فيكس. دونك حتى هو استهلاك، يعني لي زاشا ديال الماتيريال بالنسبه لي زونتربريز حتى هو راه استهلاك. دونك لا برودكسيون ديالي هي داكشي اللي تستهلك من عند لي زاجون ايكونوميك اللي تيستهلكو دو مانيير ديفينيتيف اللي هي لا كونسوماسيون فينال، بلس اون بارتي ديال ديك الاستهلاك ا لون تيرم، يعني شي حاجه شريناها تنتجات شريناها ولكن انفستيسمون الا بغينا نقول هي لا فورماسيون بروت ديال الكابيتال فيكس. تطرح لنا مشكل ديال يقدر نكونوا نتجنا شي حاجه ولكن ما بعناهاش، يعني حتى واحد ما شراها ال ني با كونسومي، فين كتبقى؟ الا نتجنا شي حاجه وما تباعتش تتبقى في الستوك. كتبقى فين؟ في الستوك. سي بوركوا اون فا راجوتي لا فارياسيون دو ستوك. هادي سا كوريسبون لشنو؟ داكشي اللي صنعناه سي كون ا برودوي ولكن ما تباعش، حيت حنا دابا هنا تنشوفوا شنو اللي تباع، سي لا ديبونس، شنو اللي تستهلك، شنو الناس خسروا فيه الفلوس. دونك لا كونسوماسيون فينال فهمناها لا فورماسيون بروت هما لي زاشا ديال شي حوايج ا لون تيرم، وعندنا هنايا لا فارياسيون دو ستوك هي داكشي اللي تصنع وما تباعش، فين بقى في ستوك مزيان. سي بوركوا اون راجوت لا فارياسيون دو ستوك، ولا فارياسيون دو ستوك هي ستوك فينال موان ستوك انيسيال. ستوك فينال موان ستوك انيسيال. ستوك فينال موان ستوك انيسيال او لا لي زونطري موان لي سورتي. عندنا لي زيكسبورطاسيون، الاكس لي زيكسبورطاسيون و لي زامبورطاسيون. حنا قلنا البي اي بي كوريسبون لداكشي اللي تصنع في واحد البلاد، داكشي اللي تصنع في واحد البلاد. دونك حنا لا ديبونس داكشي اللي استهلكناه يقدر نكونوا شاريينو من بلاد واحده اخرى. واش غندخلوه في البي اي بي؟ داكشي اللي استهلكناه لا كونسوماسيون فينال يقدر نكونوا جايبين اون بارتي منها من بلاد واحده اخرى اللي هي لامبورطاسيون. واش غنخليو لامبورطاسيون هنايا؟ لا، ما غاديش نخليوها. شنو غنديرو؟ لا، غنحيدوها. سي بوركوا اون روترانش لي زامبورطاسيون. بوركوا اون روترانش لي زامبورطاسيون. مزيان. ونقدر نكون صنعت واحد الحاجه هنايا ولكن بعتها ليكستيريور، اكسبورتيتها، ما غنلقاهاش في الكونسوماسيون فينال، حيت هذه لا كونسوماسيون فينال ناسيونال ديال الناس د البلاد، الوغ كو داكشي اللي صدرته راه استهلكوه الناس برا. دونك خصني نقلب على ديك لي زيكسبورطاسيون ونزيدهم باش نخرج لا فورمول ديال لوبتيك ديبونس اللي هي البي اي بي. شنو هو داكشي اللي نتجنا، شنو تيدار به؟ تيشريوه الناس ديال البلاد، سي لا كونسوماسيون فينال. تيشريوه لي زونتربريز باش يقدروا يصنعوا سو فورم دو ماشين، سي لا فورماسيون بروت ديال الكابيتال فيكس. اللي ما تباعش راه تستوكا تنزيدو، او داكشي اللي بعناه لبرا حيتاش ما داخلش هنايا اللي هو لي زيكسبورطاسيون تنزيدهم. وفي هذا الكالكول ديال لا كونسوماسيون يقدر يكونوا شي حوايج اللي حنا استوردناهم، هذيك سي با لا برودكسيون ناسيونال، هذيك سي لا برودكسيون ديال الناس ديال برا، ما خصهاش تكون داخله في البي اي بي. تنحيدها.
C'est bon. Donc l'optique dépense, c'est que le PIB ou la consommation finale, plus la formation brute ديال capital fixe, plus la variation de stock, plus les exportations, moins les importations. مزيان. ندوزو دابا l'optique revenu. حيت هاد الفلوس هادو اللي غنستهلكوا بهم منين غيجيونا من لي revenus ديالنا. لي revenus حنا عارفينهم شنو. Le revenu ديال les ménages, c'est généralement les salaires. Les salaires. Ou les autres revenus, اللي هو مثلا شي واحد عنده ان لوكال كان كاريه etc. هادوك تيتسموا des revenus mixtes. Des revenus mixtes. Des revenus mixtes. Les entreprises, شنو هو الريفوني ديالهم اللي تيقدروا ينفيستيو به وتيقدروا سي l'excédent brut d'exploitation. C'est l'excédent brut d'exploitation. منو غيتخلصوا كاع لي ديبونس ديال لونتربريز حيت هذاك هو الفلوس اللي جينيراتها لونتربريز ديالها في لا تريزور. سي بون. سي لي ريفوني ميكست. غادي نزيد عليهم les TVA et les droits liés à l'importation وغادي نقص les subventions كما هنايا حيت هنايا هادشي il correspond la production d'une autre manière. هذيك la production فاش كديرها l'entreprise كتفرقها. كيفاش كتفرقها؟ كتعطي شويه les salariés شويه كيبقى ليها هي pour faire d'autres consommations وهو اللي تيديوه les propriétaires de l'entreprise finalement. Une autre partie qui كنخلصوا بها d'autres charges اللي هو le loyer etc. ce qui constitue des revenus mixtes بالنسبه للناس وحدين اخرين. وعندنا la TVA les impôts ديال l'importation غادي نزيدوهم كما في هاد la première formule وغادي نحيدوا les subventions كما في la première formule. Donc هادو هما les trois optiques ou les trois formules ديال الكالكول ديال البي. هاد البي بي عاده تيتحسب بهاد لي كالكول اللي درنا تنسميوه البي بي او بري دو مارشي. او بري دو مارشي. بري دو مارشي بي. دونك بي بي انديس بي ام هو البي بي او بري ديال المارشي بالثمن ديال السوق. يعني حسبنا البي بي بالثمن ديال ديك لي برودوي باش تباعوا سور لو مارشي. عليها زدنا لا تي في وحيدنا لي سوبفونسيون باش نقولوها بشحال حنا بعناه سور لو مارشي. Alors que عندي une autre méthode de calcul ديال البي بي اللي هي le PIB au coût facteur. الPIB بالثمن ديال العوامل ديال الانتاج. دونك هاد البي بي كيفاش نحسبوه؟ غادي نحيدو فقط لي زامبو. دونك البي بي او كود فاكتور تيساوي البي بي او بري دو مارشي موان لي زامبو ليي. قبل كنا زدناهم ها هما دابا غنحيدوهم. فوالا غنحيدوهم. و لي سوبفونسيون كنا نقصناهم. لي سوبفونسيون كنا نقصناهم هنايا. فوالا دابا غادي نزيدوهم. سي تو. دونك البي بي او كود فاكتور هو البي بي بالبري دو مارشي بالثمن ديال السوق تنحيدو منه لي زامبو وتنزيدو عليه لي سوبفونسيون باش نقولوا حنا هاد البي بي هاد لا برودكسيون ها بشحال تقامت علينا في كاع لي فاكتور في كاع العوامل ديال الانتاج ديالها. دونك هادو لي دو فورمول باش نحسب البي بي. لما قال لي والو تنحسبو او بري دو مارشي. الا قال لي نحسبو او كود فاكتور تنحسبو بالبري ديال المارشي تنحيد منه لي زامبو لي لا برودكسيون اللي هما لي تي في و لي دروا ديال لامبورطاسيون وتنزيد لي سوبفونسيون. مزيان. دونك دابا نتكلموا شويه على لا كرواسونس والعلاقه ديالها بالبي بي. دونك لو طو دو كرواسونس ديال اي حاجه كما بغات تكون تنحسبو كيفاش تنشوف لا فالور ديال ديك الحاجه دابا تنقص منها لا فالور ديال ديك الحاجه في اون بيريود باسي تنقسم على لا بيريود باسي جو ملتيبلي بار 100. هذاك هو لو طو دو كرواسونس. بالنسبه حنا قلنا البي بي تيحسب لا برودكسيون ديال واحد البي. دونك لو طو دو كرواسونس ايكونوميك شنو غيكون؟ هو البي بي ديال لا بيريود تي 0 مثلا ديال هذا العام ناقص البي بي ديال لا بيريود تي 0 باردون هادي تي 1 بي بي
تي 1 ديال هاد العام مثلا غنحيد منه البي اي بي ديال تي 0 اللي هو اون اني دو باز اللي بوتيت تكون العام اللي فات، غنقسم على البي اي بي ديال تي 0 اللي هي لا بيريود دو باز ونملتيبليي باغ 100. مثلا الا عندي عامين 2018 2019 غنقول لو تو دو كرواسونس ايكونوميك هو البي اي بي ديال 2019 ناقص البي اي بي ديال 2018 مقسوم على البي اي بي ديال 2018 مضروب فوا 100. المشكله اللي عندنا في الحساب ديال هاد لو طو دو كرواسونس حيت حنا اون ليي جوج ديال لي بي اي بي، بي اي بي ديال 2018 و 2019، بي اي بي تي 0 و بي اي بي تي 1. البي اي بي هو لا فالور ديال لا برودكسيون اللي كتشكل من شنو نتجنا، داكشي اللي نتجنا نورمالمون دابا تنحسبوه بالدرهم، تنحسبوه بلا فالور. هادشي كاع كامل اللي قلنا هاد لي فورمول كاملين سي لو كالكول اون فالور بالدرهم. حنا المشكله ديالنا انه لا برودكسيون يقدر تكون بقات هي ما تزادتش. يعني العام اللي فات نتجنا 5000 يونيتي، هاد العام نتجنا 5000 يونيتي، ولكن نقدروا نشوفوا البي اي بي طلع الى لي بري دو فونت طلعوا بسبب الانفلاسيون او لا اي شي حاجه. العام اللي فات كنا كنبيعوا بدرهم، دونك 5000 فوا 1 عطاتني 5000. هاد العام تنبيعوا بجوج دراهم، دونك 5000 يونيتي فوا جوج غتعطيني 10000. البي اي بي دوبل، ولكن علاش؟ غير حيتاش لي بري طلعوا. دونك هاد لو بروبليم ديال لي بري كيفاش غادي نفوتوه؟ ما غنبقاوش نحسبوا البي اي بي توجور بالبري، ولكن غادي نحسبوا البي اي بي بالفوليوم، بي اي بي بالحجم، بلي كونتيتي. سي بون. هاد البي اي بي اللي كنا حسبناه قبيله قلنا سي لو بي اي بي اون فالور. البي اي بي شنو هو؟ هي لا برودكسيون ديال لي بيان اي سيرفيس. عندي جوج ديال لي ميثود. اون فالور هو هادشي اللي كنا تنحسبو، ولا فالور ما هي الا لي كونتيتي فوا لي بري يونيتير، اولا نقدر نحسبو اون فوليوم اللي هي سولمون لي كونتيتي. دونك اجي نشوفو لا فورمول ديالو كيفاش غادي نحسبوها. دونك نورمالمون لو طو دو كرواسونس اون فوليوم غيكون بحال هكا، كونتيتي ديال تي 0 موان لا كونتيتي باردون ديال تي 1 موان لا كونتيتي ديال تي 0 ديال لاني دو باز سور كونتيتي تي 0 فوا 100. المشكله لانفورماسيون ديال لي كونتيتي اللي تباعوا ما كايناش، حيتاش لا كونطابيليتي كدار اون ديرام، كدار اون فالور. دونك مستحيل نلقى في اون ايكونومي هاد الشيء هذا اللي حنا تنتكلموا عليه ديال لي كونتيتي، لي زانفورماسيون منين غنجيبوا الكونتيتي. فخاصنا نخدموا شويه على هاد لا فورمول باش نخرجوا لا فورمول اللي تقدر تسمح ليا نلقى لو طو دو كرواسونس اون فوليوم. دونك قبل ما نبداو نتكلموا على هاد لا فورمول خصني نفهم واحد لي نوسيون. البي اي بي اون فوليوم، البي اي بي اون فوليوم، البي اي بي اون كونتيتي كي تندير نحسبو هو البي اي بي اون فالور. البي اي بي اللي كنا تنحسبو حتى لدابا اللي هو هاد البي اي بي هذا نيمبورط كيل فورمول، هادو كاملين دي بي اي بي اون فالور قلنا. سي بون. دونك غادي نقسمو على لانديس دي بري. شنو هو لانديس دي بري؟ هو البري ديال هاد العام ديال لا بيريود تي 1 مقسوم على البري ديال لا بيريود تي 0 فوا 100. هذا لانديس سامبل ديال لي بري تيحدد ليا مستوى الاسعار. دونك والبي اي بي اون فوليوم، البي اي بي بلي كونتيتي هو هاد البي اي بي اون فالور، البي اي بي العادي مقسوم على لانديس دي بري. مزيان. هادو جوج ديال لي فورمول غيعاونونا باش نفهموا هادشي اللي جاي. حنا قلنا دابا لو طو دو كرواسونس اون فوليوم هو كونتيتي تي 1 موان كونتيتي تي 0 مقسوم على لا كونتيتي تي 1 مضروب في 100. هادشي غير بالنسبه للناس اللي بغاو يفهموا لا فورمول منين جات، سي لا ديمونستراسيون، ماشي بالضروري نحفظوها ولا، ولكن المهم نمشي لا فورمول ونعقل عليها. غير هذا بالنسبه للناس اللي تيبقى دارهم راسهم منين جات لا فورمول، غادي نكسبليكيو منين جات. دونك لو طو دو كرواسونس اون فوليوم قلنا لانفورماسيون كونتيتي ما عنديش، خصني ندير لها شي حاجه باش نخرج راسي ونلقى فيها دي فالور اللي نقدر نلقاهم في لا كونطابيليتي ناسيونال. دونك غادي نشد لو طو دو كرواسونس ديالي اون فوليوم اللي هو كونتيتي تي 0 ناقص كونتيتي تي 1 ناقص كونتيتي تي 0 سور كونتيتي تي 0، غادي نضربو في لانديس دو بري.
هذا بي ديال تي زيرو مقسوم على بي ديال تي ان مقسوم على بي ديال تي زيرو، وغنولي نضربو في المقلوب ديالو. يعني راه ما درت والو، غنختزلو هادو هنايا وهادو، راه ما درت والو. زعما راه بحال ضربتو في واحد، ضربتو في واحد الكسر وضربتو في المقلوب ديالو، راه ما درت والو. ولكن شنو غادي ننشر هادو، يعني غادي نسامبليفي هاد البسط وغنسامبليفي المقام ونشوف شنو غيخرج لي. كونتيتي تي زيرو فاش غادي نضربها في البري تي ان، باردون كونتيتي تي ان هادي فاش غنضربها في البري تي ان ونضربها في البري تي زيرو غتولي لي سو هاد لا فورم، هي كونتيتي تي ان فوا بري تي ان فوا بري تي زيرو. مزيان. وغادي نقص منها كونتيتي تي زيرو فوا بري تي زيرو فوا بري تي ان، ها هي. مزيان. وغادي نقسم على كونتيتي تي ان فوا بري تي ان فوا بري تي زيرو، ها هي. مزيان. دونك ما درت والو، غير سامبليفيت هادشي. دونك نشرت هادو صافي، هادشي يعني ما درت حتى شي حاجه واحده اخرى. مزيان. فاش تنشوف هنا كونتيتي تي ان فوا بري تي ان، وكنشوف هادي هنايا كونتيتي تي زيرو فوا بري تي زيرو فوا بري تي ان، ها هي نفسها هنايا. دونك غنقسم هادي على هادي غتعطيني ناقص هادي على هادي غتعطيني ناقص واحد. سي بون. دونك شنو غيبقى ليا؟ هادي على هادي، هاديك شي هنايا. دونك هاد لا فورمول كتولي ليا كونتيتي تي ان فوا بري تي ان فوا بري تي زيرو على كونتيتي تي زيرو فوا بري تي زيرو فوا بري تي ان موان 1 كلشي في 100. مزيان. هاد كونتيتي تي ان فوا بري تي ان، لي كونتيتي فوا لي بري هي لا فالور. هذا هو البي اي بي ديال لا بيريود تي ان، هذا هو البي اي بي ديال لا بيريود تي ان، وهذا هو البي اي بي ديال لا بيريود تي زيرو. دونك لا فورمول كيفاش كتولي ليا؟ البي اي بي تي ان فوا البري تي زيرو على البي اي بي تي زيرو فوا البري تي ان. هانتوما شوفوا كونتيتي فوا البري هذا هو البي اي بي، وكونتيتي فوا البري هذا هو البي اي بي. هذا بي اي بي 1 هذا بي اي بي 0. سي بون. مزيان. دابا كنشوف هنايا هادي بري تي زيرو على بري تي ان، هذا هو المقلوب ديال هذا اللي هو لانديس ديال لي بري، هذا هو المقلوب ديال لانديس دي بري. دونك نورمالمون لا فورمول ديالي حنا عارفين لانديس دي بري هو بري تي ان على بري تي زيرو. دونك هذا اللي تنشوفو هنايا هو لانفيرس ديال لانديس دي بري، لانفيرس ديال لانديس دي بري. هذا هو لانديس دي بري بي تي 1 على بي تي 0. دونك شنو غادي ندير؟ غادي نحاول نحسب لو طو دو كرواسونس ديالي اون فوليوم. كيفاش؟ هو شنو؟ هو البي اي بي ديال تي 1 على البي اي بي ديال تي 0 مضروب في المقلوب ديال لانديس اولا مقسوم على لانديس دي بري، مقسوم على لانديس دي بري موان 1 فوا 100. وهنا خرجت لا فورمول ديالي باش نحسب لو طو دو كرواسونس اون فوليوم. الناس اللي تيليشارجاو الكور من سميتو من السيت غادي يلقاو فيه لا فورمول ديال الكالكول ديال الطو دو كرواسونس ما فيهاش هاد الموان 1. سي اون ايرور، ما كتعطيناش لو طو دو كرواسونس اون فوليوم. الا بغينا لو طو دو كرواسونس اون فوليوم ما خاصناش نساو هاد الناقص واحد، ا ريكتيفيي في الكور الناس اللي تيليشارجاوه بي دي اف. و دو سيت مانيير غادي نحسب لو طو دو كرواسونس ديالي. دونك وهاد لو طو دو كرواسونس هو اللي كيحدد ليا واش ليكونومي ديال واحد البلاد كتزيد لقدام، واش كتنمى، واش كتطور او لا. وهذا هو، هذه هي لا بروميير بارتي. من بعد غادي نهضروا على لو ريست دي زاغريغا. دونك هاد لاغريغا هو لاغريغا ديال لا برودكسيون، عندنا لي زاغريغا ديال لا ديبونس ولي زاغريغا ديال الريفوني، باقي غادي نشوفوهم في دوت فيديو ان شاء الله. ميرسي.